يا بحر الهوى يا حبيبي أنا، يا بحر الهوى يا حبيبي أنا كنت عايزة أجيلك بقالي كام سنة، بيقولوا إنك قوي وبتجرحني القوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل لحظة حضراتكم جميعا بخير. أهلا وسهلا بكم في برنامج بحر الهوى على راديو رؤيا سحر الراديو. هيكون مع حضراتكم شاذلي حلبي، وهنسمع فيه حاجات كتيرة مختلفة، وهنبدأ بيها القرآن الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا مستر شاذلي وبرنامج بحر الهوى ومستمعين راديو رؤية. أنا اسمي مازن عمر وهوايتي الرسم، سني 10 سنين. هنبدأ بالقرآن الكريم ما يتيسر من سورة النمل. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد، إن كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ نبأ مبين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. إني وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخونا الفنان شاذلي حلبي، وأهلا ببرنامج بحر الهوى مستمعين راديو رؤية. معاكم ريتاج هاني مراد، مواليد الغردقة 2007 ومقيمة بالغردقة. هوايتي إلقاء الشعر، ودلوقتي هقول لكم شعر بعنوان أنا مليت. تعبت فقمت كلمته، ما أنا بنته هيفهمني ويفهم إني محتاجة يكلمني ويسمعني ويفهم إني مخنوقة وحضنه بس هيسعني. فكلمته قاله هو انت ليه ساكت؟ قاله فهي حاجات ماتت. قاله تعبانة فاسمعني. يرد يقولوا ايه يعني ما كل الخلق تعبانة، وايه يعني ملامحك لسه بهتانة، ما عادي كلنا مرضى. جرحني بعجزي عن اني ارد القسوة ليه، لكن انا قلبي ما هوش داكن عشان يقسى ويكره حد، ما هوش حد. فليه جرح وزعني، يا ريته مرض. وليه اتغير بقى بارد، وليه بقى شارد بعيد عني. ما كان بيقول زمان اني مراته وام لعياله، وقال لي انها بقاله انا باقيه، ولكن هو اللي بيعافر اللي يخسرني كسرني. لكني حبيته، يا ريتني ما كنت حبيته، وهبته القلب وديته حنين عمري ما كان يحلم حد يحبه يوم قدي. خلاص عدي ودوس على قلبي وعيد من تاني في القارة، وعلقني بحبال بايشة. ما انا عايشة وهبلة وساكتة وبطنش، كأن دموعي شيء عادي، كأن فراقنا شيء عادي، وهذا الوضع مش عادي. فاسمعني أنا ماشية، أنا كنت في هواك طايشة، ضعيفة روحها كانت بايشة، وحالك لسه ما يسرش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحكاية ما تنتهيش لطفل جوايا كان نفسه في يوم يعيش، والحكاية ما تنتهيش. دلوقتي بس عرفت اني مكتوب على جبيني، وان اللي فات ما بيتنسيش، والماضي لسه قادر يعيش. كانت حكاية وعشت فيها عمري ما أيامي، بس الزمان يعيش. يمكن تموت ويمكن تعيش، يمكن تموت ويمكن تعيش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخونا الأستاذ الفاضل الفنان الجميل شاذلي حلبي، أهلا بيك وأهلا ببرنامج بحر الهوى ومستمعين راديو رؤية.
معاكم أخوكم أحمد شلبي، شاعر عامية من بورسعيد، مواليد سنة 81. بكتب شعر عامية وأغنية ومسرح، وشرفني أن أكون معاكم النهاردة بقصيدة اسمها قصيدة راجل فريد. اخترت القصيدة دي بالذات لأنها مرتبطة بالمشروع بتاعي المرتبط بنشأتي في مدينة ساحلية اللي هي بورسعيد، مدينتي اللي بعتز بيها، ومرتبط بمدينة من أقرب المدن لقلبي، وإن كانت أقربها هي الغردقة اللي اشتغلت فيها ودخلتها وأنا شاب صغير واحتضنتني، واشتغلت في البحر مع أهلها، وثقافة الساحل والبحر واحدة. فعارف إنها يعني أتمنى إن شاء الله القصيدة هتلمسكم. القصيدة اسمها راجل فريد، عن أهالينا الطيبين اللي موجودين على كل السواحل. ولسه فلوكتك على الرملة بتنادي العدة المتخبية في بطن سريرك من سنتين، وكأنك هتقوم الفجر وترمي شباكك وسط البحر النايم لسه في حضن الليل. لساها بتحلم تركب موجه العالي زي ما كنت زمان بترسها، وبعد العصر ترقع غزلك المنصوب على حيطة قديمة رسمت عليها زمان وانا عيل وردة ومركب. لساها بتحلم ترجع يوم، وانا يوم ورا يوم بفتكرك كل ما اروح البحر لوحدي، ساكن لسه هناك عالدهرة. وضحكتك لما تلاقينا، وشخطتك لو يوم نسينا فننكسف، تقوم عطينا قوام جنيه. لسه فلوكتك برا البحر بتحلم بيه، ولا تعرفش ان انت هناك وخلاص مش جاي. والبحر كمان بقى موج نساي، ولا عادش الغزل في قلبه يفيض. ريس بالفطرة في علم الصيد، بفلوكة ومدرة وخليوة لميت البحر في غنيوة، وفي قلبي النون ورميتها زمان. لفيت وكبرت بقيت إنسان، الغنوة في بالي ما فرقتنيش. لساني بحب البحر وطيشه ومن دراويشه، وكل ما اروح له اقرا لك الفاتحة. ولسه فلوكتك عالدهرة استنى الطرحة. من تاني بشكركم وبشكر راديو رؤية وبرنامج بحر الهوى، وبشكر الصديق والأخ الفنان شاذلي حامد. خواطر من القلب. طالما في خواطر اتفقوا على حاجات من القلب. في علاقة ما بينهم، طالما في اثنين كانت العلاقة اتفقوا على حاجات في علاقة ما بينهم، يحافظوا على العلاقة دي. أي كانت العلاقة بالتراضي، بقدر الإمكان بعض يحافظوا على العلاقة دي كل شوية بالتراضي. كل فترة يقعدوا مع بلاش بعض الإساءة بعض يحللوا كل اللي شوية، فات، علشان وكل فترة يعرفوا يكملوا يقعدوا مع مع بعض بعض اللي جاي، يحللوا اللي فات. علشان ليها ودان يعرفوا يكملوا مع بعض اللي جاي. وينشروا الغسيل ويفضحوا الحيطان بعض ليها ويزعلوا من ودان، بعض. وينشروا يبقى كده الغسيل هم ويفضحوا بيبعدوا عن بعض ويزعلوا من بعض، وممكن يجيبوا اثنين يبقى مخلصين كده هم بيبعدوا عن بعض بينهم علشان وممكن يحكموا. يجيبوا اثنين مخلصين مش في محكمة ولكن علشان بينهم يفتتوا علشان يحكموا، سوء مش في التفاهم محكمة ولكن اللي حصل علشان ما بينهم. يفتتوا سوء التفاهم فعلا بيحبوهم اللي حصل ما بينهم. يستشيروهم. ما خاب كل من اثنين استشار فعلا بيحبوهم ولا ندمة يستشيروهم. واللي شاري ما خاب من يبدأ هو استشار الأول. ولا ندمة بلاش من ينتظر استخار. الطرف الآخر علشان واللي العلاقة شاري يبدأ هو ما الأول. تتفاقمش بينهم. بلاش ينتظر الطرف وتتقسم الآخر نصين. علشان العلاقة ما يمكن هو تتفاقمش زعلان بينهم هي زعلانة وتتقسم غصب عنيه. نصين. وكل واحد يمكن فيهم هو واخد على زعلان خاطره هي زعلانة نتيجة غصب قوة عنيهم. العلاقة. وكل بس واحد حصل فيهم سوء واخد على تفاهم. خاطره وبعد كده نتيجة إذا كانت قوة العلاقة. هتنتهي بس حصل سوء بالمعروف. تفاهم وبعد كده وبشكل شيك. إذا كانت العلاقة هتنتهي ويا ريت تبقى يبقى الحياة بالمعروف. الحلوة كتير بشكل شيك، علشان ويا ريت نعرف تبقى نغطي على الحياة الوحش. الحلوة كتير والاعتراف بالغلط علشان نص العلاج. نعرف نغطي على الوحش. كلنا بنغلط والاعتراف بس بالغلط نتعلم نص علشان العلاج. نتنور. كلنا بنغلط آسف على الإطالة. بس نتعلم علشان نتنور. ملحوظة آسف على الإطالة. الأيام بتيجي ملحوظة والسنين بتجري والعمر بيجري. لازم بقدر الأيام الإمكان بتجري نكون إحنا والسنين أسرع بتجري منيهم والعمر كل حاجة بيجري. حلوة. لازم بقدر الإمكان تحياتي نكون لكم إحنا جميعا. أسرع منيهم شاذلي كل حاجة حلوة. حلبي. تحياتي لكم جميعا. شاذلي حلبي. على شط بحر الهوى، على شط بحر الهوى ركبنا ركبنا والشوق معنا تايبنا على شط